Today, as the world is living in a state of global crisis, uncertainty, and instability, life has started to feel more like we are experiencing the end time. But interestingly enough, I started seeing and hearing about people getting back to farming practices and growing their own food as a way to cope with the current situation. I was wondering what was that attracted them to those practices in particular. Is that gardening for them is just another way to distract themselves, or that there is something more to it? So as the quarantine status in my town is not as strict as before because the virus has been contained, I decided to visit an environmentalist friend of mine to try to get some answers and insights regarding this phenomenon. النبتة بتدافع عن حالها، هاي طريقة واحدة من الطرق، وفي 100 طريقة وطريقة مش بس تدافع عن حالها، والنبتة كمان تنشر إشارات اللي هي تكون زي رسالة من هاي النبتة لهاي النبتة، فبتيجي تحكي لها أنا قاعد بتعرض للهجوم، أنت يا نبتة ديري بالك، حصني حالك اللي ما تتعرضيش للهجوم، كوي حالك، فهاي النبتة بتبلش تشتغل على حالها، فإذا هاي النبتة ما تضل عندنا هاي النبتة موجودة. وهاي طريقة اكتشفناها جديد إنه النباتات في عندها طريقة للتواصل. النبات مش زي ما احنا بنشوفه جماد، بالعكس النبات سوشيال، النبات اجتماعي، النبات بيحكي مع بعضه، بتأكد انه اذا كل النباتات اللي حواليه منيحة ومش منيحة، اذا هاي تعبانة مش منيحة بدها مساعدة ممكن تطلب مساعدة من هاي النبتة، ففي دايما تواصل بينه. This is my friend Majd. He's been experimenting with alternative methods of gardening in his own backyard for the past couple of years. I stayed with him for some days to help and also to learn about what he thinks the problem of our society today and why does he think that putting an effort into these experiments is so important. ليش أنا بحب الزراعة وليش بزرع؟ يعني أبسط جواب ممكن يكون هو إشي إنه أنت بتستثمر في شغلة وبتلاقيها، تزرع الفول، تزرع الخضرة، تقدرش تروح تشتريها من الدكان بكل بساطة. كلنا كأفراد في هالمجتمع عنا وقت وعنا طاقة، دائما نحاول نفرغهن في شغلات ملهاش معنى، ونسينا إنه إحنا في عنا طاقة وعنا إمكانيات نسوي شغلات تانية. بنقدر مش بس دائما نضل معتمدين على الشغل الروتيني اللي هو هذا الإشي اللي طبعا أكثر إشي ذبحنا ودمرنا، وبرضو خلق منا زي صرنا زي ماكينات فيش فيها روح. فإذا إحنا بنحاول نوجه حالنا إنه نستثمر في الموارد اللي عنا، كان هي أرض أو بستان اللي تقدر تزرع فيها وتتسلى في نفس الوقت، مش بس بتتسلى، أنت لما تجرب تزرع أول مرة وثاني مرة بصير الواحد يبني خبرات. احنا الحين بطل عنا كثير من خبرة التجربة هاي، لأنه صار بطلنا نجرب شغلات وصرنا مجتمعات مستهلكة مش مجتمعات منتجة. يوم نصير مستهلكين نبطل منتجين، احنا بنصير متعلقين أكثر وأكثر في هذا النظام اللي هي بعطوا قيمة لورقة أو لعملة معدنية أنت بتقدرش لا تاكلها ولا تشربها ولا تسوي فيها إشي، بس القيمة الفعلية هي في الشغلات اللي بنقدر احنا نستفيد منها فعليا. نقدر هاي يعني يوم بقلها في لها قيمة يوم. عشان هيك لما أنا بزرع وبلقط من الأرض بحس حالي في لي قيمة أكثر. أنا مش بس بعطي قيمة للأرض اللي عندي، بعطي قيمة لحالي، بصير عندي متانة، بصير في عندي في حال صارت عنا الحجر الصحي مثلا، مش دائما مضطر أطلع على سوق الخضرة عشان أشتري نعنع أو عشان أشتري خضرة عشان أطبخها عشان أكل. بالعكس أنا هاي بيجي بلقط على البستان عندي. بهاي الطريقة سويت زي ستيب اوت، انه خطوة خارج النظام الرأسمالي اللي هو مستغلني بكل بساطة. انا بالنسبة لهذا النظام عبارة عن سلعة ماليش قيمة كبيرة اكثر من اني رقم في سجل، فهذا الاشي كثير محزن يعني. العشب هذا الناس ترميه، اوكي ممكن نستفيد العشب من شوية فيتامينات من الأرض أو إنه نيوترينز
مواد عضوية، بس برضه إذا بنخلعه وبنرميه في الزبالة نخسر كل المواد العضوية اللي فيه. احنا بدل ما نخلعه ونرميه نخبط عليه ونغطيه. هذا بصير انه بيموت لانه بتمنع عنه اشعة الشمس، نفس الوقت بتحلل. انت هيك ما اشتغلتش ما تعبتش وفدت الارض مش دمرتها. طيب هون هذا غطيته ورجع طلع، بدل ما اجي اقعد اخلع فيه بغطيه، بعد ما يتحلل هذا العشب بصير ارض صالحة للزراعة. هاي عمرهاش هيك وركت هالكد، بس يوم ما حطيت المواد العضوية كلها هانا، تعال شوف كله هانا، كله هانا طلع. يوم ما بتحط العشب بتحلل طلع كيف بصير مية وريحته حلوة بتجنن. وهذا كله برجع بعطيه كل الفايدة هاي وتيجي للنبتة وبترجع هيك بتورق تصير منيحة. طلع هانا ما احنا شو زارع. هاي فاصوليا، وهذا برضو كرع فكوس وكل الشغلات الشتوية الصيفية. هاي البندورة هان، وهان مسوي مع الرشية. في ناس بيحكوا لي انه احنا بنحب نسوي اللي انت بتسويه، بس ما عندناش الامكانيات، ما عندناش الارض، ما عندناش مساحه، ما عندناش نقدرش نسوي هذا الاشي، ما نقدرش نزرع لانه احنا عايشين في عماره ويدوب اللي عندنا يا برا هاي العماره يدوب البلكون. انا اللي بشوفه انه هو المشكله مش انه نقص الموارد عندهم اللي هي المحل اللي يزرعوا فيه، بالعكس عندهم محدوديه في الفكر. هذا اللي بشوفه انا، لأنه اللي بده يزرع بده يسوي أي شيء إذا كان عنده استقلالية في الفكر وإمكانية في إنه يكون مبتكر مش معتمد على النظام اللي هو عايش فيه، ممكن تسوي اللي بدك إياه في أي محل. يعني بدكش، وهاي الشغلة إذا أنت عندك بلكون تقدر بكل بساطة إنك تحط كوير على هذا البلكون. في عندك حيط تقدر تعلق كوير على هذا الحيط وتزرع عليه. في عندك كثير إمكانيات وكثير شغلات. وطبعا إذا بدك تكون مبدع أكثر وأكثر ممكن تدور على شغلات كيف إنه ما تكلفكش مصاري وتستفيد من وراها. مثلا تستعمل كنان البلاستيك إنك تسوي جدار أخضر، أو تسويها بكل بساطة كوير فوق بعض، أو تجيب مثلا مشتاح مرمي تعلق عليها كم من مسمار وكم من كوار. في 100 شغلة وشغلة، 100 طريقة وطريقة. فإذا بده يصير عندنا فكر إبداعي لازم نحاول نبلش نقطع حالنا عن العقلية الاستهلاكية اللي دائما احنا مربوطين فيها، ونحاول نطلع للصورة الكبيرة. واحد إمكانياته حسب شو مخيلته. مخيلتي شبه محدودة على الشغلات اللي بعرفها. لما تعلمت شغلات جديدة مخيلتي كبرت، صار في عندي إمكانيات أكثر. فبتوقع هذا الاشي نفسه عند أي حدا تاني، وأي واحد بده يبلش بكل بساطة يعني بيقدر يبلش، بس كل اللي لازم يسويه إنه يبلش. كيف؟ ممكن تسوي أي إشي. ممكن تبلش إنك بس تحضر فيديوهات على اليوتيوب، أو تقرأ مقالات، أو تجيب بتروح عند المزارع تزرع وشو أسوي، شو أزرع، شو في بذر أزرع، شو الموسم هلا بنفع، وبس تبلش. وعيارك بلشت هيك، خبرتك راح تزيد وراح تتطور وراح توصل للي أنت بدك إياه، ومخيلتك راح تتطور وتزيد كمان. الكل بيقدر، فيش حدا بيقدرش. أنا بدي أبني إشي أنا مفتقده، اللي هو أنا الموقع اللي أنا عايش فيه فيش عنا غابات، فيش عنا محل تروح تشوف الطبيعة. إحنا سياسيا مضطهدين ومحشورين معزولين عن العالم كله. صعب نسافر، صعب نسوي كثير شغلات. فإذا صعب أروح وأسافر وأشوف الغابات، ليش ما أبني الغابة عندي هون؟ فالفكرة اللي أنا هلا وصلت لها إنه إذا أنا بقدر أبني الجنة على الأرض هون، ليش يستنى الواحد منه يموت هون يطلع الجنة؟ فهذا اللي كان بحاول أشتغل عليه، أخلق الجنة اللي أنا حاب أعيش فيها، اللي هي من خلال إنه أكون عايش في غابة، أكون عايش في محل نفسيا أنا مرتاح وأحس إنه في اتصال بيني وبينه. مش شرط يكون بس إن الإنسان لإنسان، بس بالعكس صار في عندي هلا اتصال بيني وبين النباتات وبين الفطريات وبين الشجر وبين الكائنات الحية العايشة في الأرض، وبين كمان المجتمع الخارجي اللي هو جزء كبير قاعد بيساعد فيا وأنا بساعد فيه. فهذه هي الفكرة من المشروع هذا. So what has been the lesson there? I think the most prominent idea I concluded from this visit is that these practices aren't just another way of killing time, but rather ways of empowerment, ways of independence and sustainability. I think that people in their hearts are realizing that in times of uncertainty and economical instability, the only ones who will remain certain and stable are the ones who are self-sustainable.
because they do not need to fully depend on today's system to survive, but on what their hands produce. Take care and stay safe, everybody.